عرضنا يعني بالبصره بصره الخير، فاحنا نتمناه من الاعلام العراقي من هاي القناه انه الاعلام العراقي بهاي البطوله يتوحد على مود نوصل كاس العالم سويه. ايش تطلب من الجماهير العراقيه في ارض البصره ارض الفيحاء؟ لا جمهور العراق احنا ما نطلب منهم شيء، لان هو الجمهور العراقي مكفي وموفي، واهل البصره كلهم فخر وكلهم كرم، اكيد ما راح يقصرون ويا باقي الجمهور من كل المحافظات، واكيد ان شاء الله فايزين، بس الاعلام العراقي على كيفك وين المنتخب العراقي، لان تصفيات مهمه، مجموعه سهله، مدرب المنتخب كاف ضغط عليه، يعني قبل فتره مدرب المنتخب السعودي السابق قالوا انه يجي المنتخب العراقي، ضغط كله على مدرب المنتخب، اتمنى من الاعلام العراقي او في المدرب يشتغل كما يريد هو. اخر كم تتوقع النتيجه؟ ان شاء الله فايزين 2-0. تفاؤلات بمباراه منتخبنا العراقي في تصفيات كاس العالم مع عمان. والله متفائلين بالخير ان شاء الله، عن قريب يحققون شيء جيد. تتوقع سوى شيء جيد. زين توقعاتك لنتيجه المنتخب العراقي مع عمان؟ 2-1 للعراق. زين شنو توقعاتك بالمدرب او شنو ثقتك بالمدرب كاساس؟ كاساس من جاء غير هواي من المنتخب، وانت شفت اخذنا كاس الخليج وهسه تصفيات كاس عالم عندنا، وهواي حسن من اللاعب وجاب محترفين. زين هل توقعك انه اللاعب المحترف اضافه مثلا للمنتخب العراقي؟ اي مثل اللاعبين الابرزين بالمحترفين من عندك؟ الابرزين بالمحترفين عندك زيدان اقبال، عندك ريبين سولاقه، عندك هواي لاعب. مين راح تتوقع اول هدف راح يسجله، ايمن حسين او علي الحمادي؟ ايمن حسين. كم توقعاتك اخر نتيجه؟ 2-1. شكرا للجماهير العراقيه. يساندون المنتخب ويعرفون سوالف المغترب والمحلي، واهم شيء المنتخب الوطني. كم توقعاتك لنتيجه المنتخب العراقي وبين المنتخب العماني؟ دائما احنا لعباتنا ويا عمان صعبه، بس ان شاء الله نفوز ان شاء الله من 3 نقاط. راح تتوقع اول هدف راح يسجله؟ والله اتوقع ايمن حسين. ممكن توقعاتك على مباراه المنتخب الوطني؟ صراحه اتوقع نتيجه تكون 2-1 منتخبنا ان شاء الله. من اللاعب راح يسجل او اللاعب راح يبرز؟ والله دائما متعودين على ايمن حسين، وان شاء الله على الحمادي هم، يعني ان شاء الله كنا فرد لمسه باللعبه. ان شاء الله راح تشوف اجواء البصره راح تكون حلوه وجميله للمنتخب والجماهير. طبعا اكيد هذا الشيء لمسناه بالبطوله الاخيره بطوله الخليج، يعني بصراحه منتخب كان كفه ووفى والجمهور كذلك، يعني نتمنى انه هم كنا بدايه خير منتخبنا بالتصفيات. تتوقع منتخبنا راح يتاهل كاس العالم؟ اتوقع ايه، السؤال صعب. لا مو المقاعد زادت الصراحه، يعني ايه ان شاء الله